سلام، نتمنى تكونوا مزيانين. نتوما تشاهدوا هذا الفيديو في قناتي وقناتكم ام احسان متنوعة. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا غنصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. عندي هنا الماكينة هاد الوراقه، كما تعرفوا ديك الوراقه اللي تتباع، وشراتها بنت اختي، لقات promotion في بيم وشراتها، وقلنا نجربوا بها المسمن ديال الرزيزه. هانتوما هي، ما عرفناش كيفاش تخرج، اول مرة غنستعملوها. خديتها بشحال؟ 2600. 2600. زوينة. حنا يلا غنجربوها دابا ونشوفوها. المهم غنجربوها دابا، نصاوب هاد الرزيزه ديال الماكينة ونبداو بسم الله. عندي هنايا كيلو ديال الدقيق ديال الحلوى، غير الدقيق والملحه صافي هو اللي باش غنديرو. نبداو دابا العجينة بسم الله. العجينة ما فيها والو، غير الملحة والدقيق. الدقيق يكون ماركة زوينة ديال الحلوى. المهم العجينة خلوها قاصحة، ما تطلقوهاش حيت غدوز في الوراقه باش تساعد في التوريق ديالها، خصها تكون العجينة شوية قاصحة. المهم غنخلوها تجمع العجينة ونتلاقاو من بعد ما تجمعها. ها هي كنسد لك فيها، مخليها قاصحة. صافي دابا غتقسمها. تقسمها كويرات باش تدوز في الوراقه. قاصحة عجباتك؟ واحدة ما خاصهاش تكون جارية، خاصها تكون قاصحة. هاد البرد ديال اليدين تيجمدو صافي. شحال خرجات لك؟ صافي 6. على حساب نتوما شحال بغيتو، حنا درنا 7. 7 قريصات صافي. ديرها دابا في الميكات. دابا هنا دارتهم، طولتهم شوية على حساب الوراقه صافي. وغديرهم في ميكا وتخليهم يرتاحوا. غنديرو في بلاستيك السلوفان. ها هي نديرو على اللوحة. نجمع دابا. تخليه هنا. دابا ماشي ريحتي، انا ما كرفستيو حتى العجينة مسكينه مابقاش ترتاح مع هاد البشر ديال. صافي دابا غتخليها ندوزو نديرو الخليط ديال الزبدة والزيت باش غادا تخدم. صافي ندوزو للمرحلة الاخرى. صافي دزنا هنايا العجينة ارتاحت، ركبنا الماكينة فوق الميده وذوبنا الزبدة والزيت وغاديين باش نخدمو زعما. هنايا المدلك راه عندي جوج ديال المدلك، ولكن ما لقيت فيهم حتى واحد. عطيتو ما عرفت لمن عطيتو، ما بقاش رجعوه لي. صافي ديبانيت غير بهاد السلوفان، كان خصنا نقضيو باش ما كان. المهم راه ديبانيت بيه. وهنا زدنا الوراقه. كذبش عليكم البنات، عذباتنا بالمعقول. العجينة واخا خلينا قاصحة، بعد ما ارتاحت شوية طلقات ولات يعني عادي. العجينة خاصها تبقى قاصحة اكثر من داك القياس، خاصها تبقى بزاف حجره الا بغيتها تصدق لكم في هاد الوراقه. وانتم تتشوفوا البنات هادي يعني تتخرج ما مقطعه ما والو، تتخرج ما كيفاش دايرة، ما فيها لا قطاعي لا حتى حاجة. انتم كما تشوفوا. ومن بعد اللي زدنا هاد الدقيق بزاف، زدنا الفورص حتى ولات قاصحة، ماشي عجناه بها، غير دردرناه بحال هكا من الفوق مزيان، وورقناه شوية ودوزناه في الوراقه. وعاودناها في هاد القطاعه اللي صدقات. اما دابا هاد الكواليس نوري لكم هادو كلهم ما صادقاش فيهم، انا غير بغيت نشارك معاكم يعني الصعوبات اللي دوزات علينا هاد الماكينة. ورغم هداكشي كله واخا تعصبنا وكاين الدراري الصغار وبنات اختي وهذا عصباتنا بالمعقول، ولكن بقينا حتى الاخر وصيبناها وراه جات زوينة والمذاق اللي فيها واعرة وبنينه. المهم انا قلت نشارك معكم كيفاش يعني حتى ما صدقاتش راه شاركتها معكم، يعني باش ندرك عليكم حتى حاجة، غير صبروا لواحد الحاجة وحتى تصدق معاكم، يمكنش حنا نضيعوا الدقيق. هنايا راه عصباتني وانا نطوعها كاملة. هنايا ذوبنا الزبدة والزيت وركبنا الوراقه في فوق الميده وسرحنا العجينة وزدناها الفورص باش مبقاش تلصق. دابا غندوزوها في الماكينة، غدوز فيها هادشي هنا باش تخرج رقيقه. دابا غندوزوها هنا باش تقطع. ضروري خاص جوج اللي يعاونوا. دابا غدوز في القطاعه. دوري سيري سيري سيري. غنخشوها من المقله اللي فيها الزيت والزبده. الزبدة والزيت نخليها واحد شوية نغطسوها كلها. ديري كما قلت ليك وزيد هبطي شوية لتحت، تديري هكا اللي يدك. ما غنطيح هذاك، ما غاتطيحش فيك الشهادتيه. حنا نلوي على اي اصبعك باش تجيك الدورة مقاده. دابا غنلوي على صباعي بحال هكا. صافي بحال غنعصرها شوية من الزيت باش مبقاش هازه الزيت بزاف. الزيت والزبده، الزيت والزبده بجوج مخلطين. صافي غنحطها ترتاح. صافي هكذا. ضروري جوج، لما كانوا جوج. صافي دابا غدوز في هاد الجهة هنا. سير تجي هنا في هاد الجهة، تبان هذيك القنت شادي شدو هنا لقاو فين نخدمو. سير انت ما ديريش طوق، تشدي من الفوق هكا. وين شدي التليفون؟ تبزف عليا، غطيح التليفون. تشادة مني هو غيطيح، تشادة هو غيطيح. وانا كتشدي لي تنطري مني. هو شوف يا تي اللي بغا يصور. هادشي علاش تصوري تا وين؟ صافي هادشي باش قسم لك الله تعاونينا. وشوفي دابا يا اختي راه من بعد ما بنتي هاجر باقي، من بعد ما ارتاحت شوية في الزبدة، شربت الزبدة والزيت. دابا غنلوي على يدي، دور شوية على البوله. المهم بعدنا عبا الا مضويه على راسها. صافي غنعصرها شوية من الزيت، ريحتها هزه بزاف. صافي غنحطها ترتاح. صافي انا اضطريت نحيد الصوت ونهضر في الفيديو. هنايا راه صافي من بعد ما العجينة ارتاحت، شكلنا فيها قريصات كبار وقريصات صغار. بدينا بالصغار هما دابا تنطيبوا فيهم. المهم هنا ما درنا ليهم لا زيت لا زبدة لا والو، هذيك الزبدة والزيت اللي فيهم هما باش يطيبوا، تبقى تنزل منهم الزبدة والزيت. صافي. وفاش تيطيبوا ما درنا ليهم لا زيت لا والو، صافي تنبقاو نقلبوا فيهم بحال هكا تيتحمروا. انا البوطه عندي تطيب من واحد الجهة، هي تطيب. المهم بقينا بحال هكا حتى تحمر مزيان مسمنات ولا رزيزه ديالنا، تنقلبوا فيها. صدقوني وخا فيهم شوية تماره، ولكن الماكلة فيهم واعرة زوينين، غير جربوهم. الماكينة راه رخاصت، ما بقاش في الثمن اللي كانت فيه، راه كانت فاش يلا خرجوا راه كان دايرة شي 8000 7000 8000 و7000، هادي هو الثمن اللي كنت مسوله عليه. ودابا راه رخاصو 2600، ثمن مزيان. غير خذوها راه الا كانت موفره لكم، كان الامكان ديالكم تشروها. بالنسبة للفلوس وداك الشيء راه تجي كنا نديرو فيها حتى البشنيخه، كانت تجي فيها واعرة. انا كنت ناخذها مع الناس اللي عندهم، كنت نطلبها من عندهم، كنا نديرو فيها البشنيخه. ولكن انا الملوي مع الرزيزه ما عمرني ما جربتها فيها، اول مرة جربتها. شوية فيها الخدمة ولكن واعرة بنينه وزوينه الماكلة فيها، غير جربوها، صبروا لها شوية وجربوها. غير العجينة ديالها خليوها قاصحة بزاف، ومن جيت تورقوها بالمدلك رشوها بالفورس مزيان صافي، وراه ما غتعذبكم ما والو. انا راه خليت كما قلت لكم، انا خليت لكم الكواليس اللي جرات ليا معاها، خليتها لكم باش تشوفوا، يعني راه ماشي غير ناضت صدقات لي، يعني راه تمحنا معاها شوية عاد صدقات لينا. انا خليتهم باش تشوفوا داكشي اللي الكواليس ديالها كلها تشوفوها وتجربوها نتومايا، راه تجي زوينة. يعني خدمة تبقى تورقوا بيديكم بالرزيزه، راه تنعرفوا فيها تماره بزاف. هذه مسربيه وزوينه، خصها تعرفوا التقنية ديالها صافي وتجيكم مزيانه. صافي هنا كملنا الرزيزه كلها، بقى واحد اللي تطيب في المقله. صافي بدينا نستفو في الرزيزه في التبصيل. امي تتعجبها زيزه عليها صافي. وفاش شرات بنت اختي الوراقه بقى جايبها بقى جديد، قلت لها صافي نجربوا بها رزيزه راه عزيزه على امي. مشات للحمام وحنا بركنا مضاربين مع العشية كلها، ودابا وجدنا غتعجبها عزيزه عليها غتفرح بيها. صافي هذه هي الاخرى. صافي دابا غتحلها، غتضربوها شوية بيديكم صافي تتحل. سمحوا لي على الاضاءة شوية، راه بقوة ما هذا ما شعلتش البوله ديال اللي تنصور بها، ما شعلتهاش، مرونة ومبرزطه في هذه وبرزطات ما نكذبش عليكم، ما شعلتش البوله، شوية الضو شوية ناقص. ملي تنجو جهة البوطه تيكون الضو ناقص، ولكن هنايا شوية الضو كاين. المهم هذه النتيجة الاخرى ديال الرزيزه ديالنا، جربوها راه تتجي واعرة، ولا عرفتوا لا التقنية ديالها ما غتعذبكمش. المهم انا خليتكم على خير وبسلام عليكم والله يعاونكم.